هاي اول مرة اشوفها، هاي اول مرة اشوفها هراتية. وهاي البشة المصرية، فحل البش المصري دا يصعد هراتية. هاي شلون؟ شنو هاي؟ زين، هسه خليتها يم ديج عربي، طاحت له دق، موتته تموت. شنو هاي؟ شنو القصة؟ هاي انا ما شايفها، عمر ما شايفها، بس هذا انحراف، هذا لازم يعاقب عليه القانون، مو صحيح؟ ولك لا اله الا الله، ولك قتلتها ابن المشعوذ. زين انت بس فهمني شهذنيك شنو؟ طبعا هسه خليتها هاي الهراتية، هاي الهراتية خليتها يم شنو؟ يم ديك عربي، وديك صلاة على محمد وآل محمد، يعني ديك من ديك. زين طاحت له دق، موتته تموت، وهو ضخماته كبراته. زين وكتلتها كتلة من هاي الزينة. زين جبتها يم هاي الديك المصري او هذا الفحل المصري، شو خانعة وكل شي ما تقدر تسوي. ولك بس بويا شنو هاي؟ زين مو هذا النيك من صنفك؟ ها هذا النيك مو صنفك؟ لعد انت بدل ما تروح يمهن تروح لهاي، تجي هاي ليش؟ هذا النيك مو مصريات يا عم. روح هذا النيك وتتناسل وياهن، وهي هاي الامر الطبيعي. يا طايح الحز، وانت شلون تقبلين ولك؟ ها شلون تقبلين ولك طايحة الحظ؟ شلون؟ طبعا هسه لما قلت لكم انه خليتها يم الديك، جبت ديك عربي وخليته، قلت عسى ولعله انه يصير تناسل بيناتهم، لو راح يغتسل يا عيني. زين فلما اجت هذه الهراتية وخليتها يم الديك المصري او الديك العربي، وقلت لكم هذاك الديك هي ايش كبرها؟ اكبر من عندها، يعني تقريبا بقد هذاك الفحل مال المصري، بس هو عربي، يعني طاحت له دق. والدليل على ذلك راح اعطيكم مثال. شوف ايش سوى عند افاككم، شوف شلون ضربت لي هاي، ضربت هو اثنيناتهم. يعني هسه توني فهمت واعتقدت على انه فعلا هذني الدجاج او الديوچه مالت لما يتعاركون ضرباتهم جدا قوية، جدا قوية. يعني انا هسه هاي العظمة حيل قامت توجعني، هاي مال ايدي حيل قامت توجعني. زين وبنفس الوقت هذا النقر مالتها يعني جدا قويات ما شاء الله. يعني لما يتعاركن يدافعن عن فروخن حيل حيل، يعني صدق يأذن. والله قامت توجعني حيل، توجعني هاي ايدي كلها من وراء هاي الهراتية وهذاك الديك العربي. بس ما خلته، اني ظنيت بانه راح رأسا يعني تتنازل عن كرامتها، باعتبار هي هراتية وهذاك عربي. زين والعربي سمعته مو شي. زين يعني لا ابدا قامت تتعارك وياه. لا شو اجيب لك؟ منين اجيب لك ديك هراتي؟ لازم اروح ادور ديك هراتي احسن لي. خل نروح هسه هذني للطليان. وهاي النعجة مو دولي. زين وهاي النعجة هم راح تتخبلني. البارح سويت لانه افتر وراها يوميا، افتر وراها رايح راد ادور عليها، كان مالي خلق. سويت هسه شو سويت لي نسياج، هذا السياج الحلو مرتب يا عيني. هذا السياج مرتب. اللي صار شنو هسه؟ هذا خليت لها هاي باب نظامية، يجوز اخليها على الاوتوماتيك يعني على الكود، وهاي منا سديتها. المهم قام هذنيك الزغار ما ادري منين يطلعن، ما ادري زرف منها، ما ادري هالشق هذا إيه هذا ما ادري. وهذه لازقه هنا تقول باب حطه. لازقه هنا. بويا روحي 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 هناك، روحي اكلي، ارض الله واسعه، روحي روحي روح. ظل هنا مثل السجين، ظل هنا. ما خلي وين اجيبك. هاي شنو انا خليتهم وياه؟ على مود اخلص، لانه هو هذه هسه الحديقة او البستان، هذه ام العنب اصيح لها. شوف ما شاء الله الندى والمطر لحد الان. هذه وغلقتها من كل الجوانب، من كل الجوانب غلقتها. وهذه الباب حتى بعد لا يطلعن، لا روحن هنا جوا، خلي يروحن، اخلص من عندهن، ارتاح، اروح اقعد بالبيت، اروح اشتغل، مو اظل زين. اذا حصرتن، اذا ربطتهن، قالوا هذا الغنم اذا تربطه ماكو، لا يسمن ولا يظل هيك. زين افتح افلهين لازقات هنا. زين هذا مو حشيش، هذا اهل الخبره. يعني شو اسوي؟ ظل ظل ظل، نوحي هنا، نوحي نوحي، ما اخليك. انا اقدر هنا احصر. هو هذا بالاصل يعني الظاهر هو هذا هنا افضل مكان الهن اذا انحصرن هنا. بس المشكلة اللي راح اوقع بيها، المشكلة راح اوقع بيها، شوف شوف، انه تعال لازم اجيب لهن اكل. زين بهالمطر هذا وانا اقعد احش حشيشات، مدري ياكلنهن مدري لا، شلون يعني؟ هذا لو اروح اجيب لهن تبن، اجيب لهن علف، هاي هم مصاريف زايده. وهذا اللي اخليهن هسه. يلا عيني روحن اكلن، يلا يلا روحن اكلن. وهذا يلا bye. ها وشتي كان السألوه، ها فشلة، عيب ولك عيب، مو قدام الناس عيب، استحي شوية. خل اشوف ان هذني هي الكبيرة ما تطلع، بس الصغار ممكن شوف ان فتحة منا يحصلن رواحين، بس الكبيرة ما تطلع، ما تقدر تطلع. ظلت يا عيني، انا شو اسوي لك؟ ظل ظل ظل، شو اسوي لك؟ ما اخليك هنا وتجين وتعال الدور اطلع ان هذن.